السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخواني، مرحبا بكم في الدرس 54 من سلسلة الشرح ديال الالغوريثم. اليوم في هذا الدرس إن شاء الله بحول الله غادي نشوفوا تمرين. التمرين كما قلنا في من قبل، كنا دابا شنو الهدف ديالنا؟ غنبقى نشدو تمارين ديجا خدمناهم وغادي نحولوهم بروسيدور باش نفهموا بروسيدور مزيان ونتمكنوا منها. غادي نديرو اليوم غادي نديرو واحد التمرين بسيط. شنو هو التمرين؟ كنا ديجا درناه ديال لا سوم. كتكون عندنا واحد جوج ارقام ان و ام ياك، وكنديرو الجمع بيناتهم. على بركه الله نديرو التمرين او في الاول. شنو غادي نديرو التمرين بطريقه عاديه، عاد نحولو للبروسيدور. باش نديرو مجموع ديال العددين. شنو كنا كنديرو؟ كنكتبو هنا فاريابل. دابا غادي كتبت بزربه فاريابل ان و فاريابل ام، معنا جوج ديال لي فالور دو تيب اونتي. كنديرو الديبي ديالنا وكنديرو الفان. شنو كنديرو ليغ ديال ان، وكنديرو فاصله معنا ليغ ديال ان وديال ام بجوج بدقه واحده. وكنديرو اكرير. كنديرو هنا لا سوم، مثلا لا سوم دو نومبر مثلا اي. كنجيو هنا كنديرو بحال هكا، كنديرو ان بلس ان. هذا هو التمرين ديالنا. نلونسيو التمرين ديالنا. هذا التمرين عادي عاد نحولوه لبروسيدور. كندير مثلا 12 زدناها 3 اللي هي 15. قال لي لا سوم دو نومبر اي 15. دابا نحولوا التمرين للبروسيدور. اول ايطاب شنو غادي نديرو؟ ركزوا معايا مزيان. كنديروا هنا الديبي ياك، وكنديروا الفان، وغادي نشدو دابا هادي وغادي نحولوها للبروسيدور. معناها غادي نجيو لهنايا وغادي نسمي، غادي نكتبو هنا بروسيدور كما قلنا شفنا شحال هادي. وكنكتبوا السميه ديال البروسيدور. احنا مثلا شنو التمرين كيدير لنا مجموع ديال العددين. غادي نسميوها البروسيدور سوم، معناها مثلا الجمع مثلا. هاد البروسيدور هاد البروسيدور شنو كيدخلوا لها دو فالور. معناها الفاريابل ان وفاريابل ام. معناها هاد الفاريابل ان وفاريابل ام غادي يرجعوا بارامتر. معناها غادي نطلعهم من الفوق ونديرو بين قوسين. معناها فاريابل ان و ام كيجيونا كوم بارامتر، فهمتي؟ غادي نحيدو هاد الفاريابل هنا وغادي يولي عندنا التمرين على هاد الشكل هذا. تولي عندنا هنا بروسيدور ياك، تولي عندنا لا نورم ديال البروسيدور هي لا سوم، وعندنا دو بارامتر اللي هما ان و ام دو تيب اونتي. تولي عندنا الديبي والفان ديال البروسيدور. وتولي عندنا هاد البروسيدور شنو الدور ديالها؟ هي انها كتعطينا لا سيزير ديال ان و ام وكتصيفط لنا واحد الميساج. دابا باش نعيطوا لهاد لا سوم باش تخدم. نورمالمون فاش كنلونسيو عاديه ما كيخدم حتى شي حاجه، معناها ما عيطنا حتى شي تمرين. دابا غادي نعيطوا للبروسيدور. شنو قلنا؟ كنكتبوا السميه ديال البروسيدور اللي هي سوم. كنلونسيو البروغرام ديالنا كيقول لي راه عندك واحد الغلط. شنو هو هذا الغلط؟ هي ان كيقول لي بمعنى الادق، كيقول لي هاد الفاريابل هاد البروسيدور سوم عندها دو فاريابل كوم بارامتر. معناها عندها واحد جوج ديال لي فاريابل خاص يجيو كوم بارامتر باش تخدم لينا هاد البروسيدور. لا ما دخلوش داك جوج لي بارامتر في داك البروسيدور راه ما تخدمش لنا. بحال قلتي الطوموبيله ضروري ما يكون السارود ديالها. لا ما كانش السارود ديالها ما غاديش تخدم. بحال هكا بروسيدور لا ما كانوش هاد جوج السوارد ديالها اللي هما ان و ام ما غاديش تخدم لينا. هنا شنو خاصنا نديرو؟ دابا خاصنا نجيبو داك السوارت. باش نجيبو داك السوارت خاصنا نديكلاريو واحد دو فاريابل جلوبال. راه كنا تعرفنا على لي فاريابل جلوبال من قبل. اللي ما شاف الدرس يشوف داك الدرس اللي فات. كنا شنو قلنا؟ كنجيو لهنايا وكنديرو بحال هكا، كنديكلاريو الفاريابل جلوبال الفوق. انا نقول لكم شنو الدور ديال الفاريابل جلوبال. هنايا كنديكلاريو واحد الفاريابل، جوج ديال لي فاريابل جلوبال معناها اكس. مثلا نديكلاري انا اكس ياك، اكس و ايغريك. هادو هما لي فاريابل جلوبال اللي عندي انا دو تيب اونتي. فاش كنجي لهنايا هاد لا سوم كنعطيها دو فاريابل جلوبال اللي هما اكس ياك و ايغريك. علاش عطيت هاد اكس و ايغريك؟ بحال قلتي باش تخدم ليا بحال قلتي باش تخدم ليا هاد البروسيدور. شي مثال بسيط جاني على بالي. بحال قلتي شي واحد عطيتيه الطوموبيل ودرتي ليه فوتوكوبي ديال السوارت. قلتي ليه هاك السوارت خدم بهم. بحال هادشي اللي درنا تقريبا بالضبط. ديكلارينا كتبنا لو نوم ديال لي فاريابل ديال البروسيدور، وجينا هنا وكتبنا ديكلارينا واحد دو فاريابل جلوبال
ياك باش يحركوا لينا داك البروسيدور. بحال قلتي داك فوتوكوبي ديال الصور ديال الطوموبيل باش تخدمها لينا. فاش كنلونسيو البروغرام ديالنا، فاش كنلونسيو، شنو قال لي هنا دي تيب اونتي، ما كتبتش اونتي صحيحه، اونتي خلاص كيحسب درت شي غلط. اونتي كنلونسي البروغرام ديالنا، كيقول لي داك اكس، هاد اكس و يريك هما اللي ولاو بلاصه داك ان و ام. معناها كيقول لي دخل دابا ان، كنكتب ليه مثلا 12 23، كيقول لي لا سوم ديال 12 و 23 هما 35. دابا بلا ما ندوخكم هادي، ركزوا مزيان. قلنا لكم قلت لكم هاد البروسيدور اللي سميتها سوم خاصها باش تخدم، خاصها باش تحرك، فهمتي؟ ما تبقاش واقفه. كتعطيها في الاول اكس و ايغريك باش تخدم، بحال قلتي داك كيما بان لي داك المثال ديال الفوتوكوبي ديال الصور باش تخدم الطوموبيل، كيبان لي راه واضح جدا. كنتمنى تكونوا فهمتوا الدرس. يمكن دير بزاف د الحوايج، يمكن دير عشان هنا ناقص، كتولي عندك هكا ناقص، كيولي عندك ناقص ديال العددين 34 ناقص 1 اللي هي 33. كنتمنى تكونوا فهمتوا التمرين، وان شاء الله بحول الله حنا غاديين شويه بشويه كنديروا التمارين، وغاديين حنا كنصعبوا في التمارين ان شاء الله، وما يكون ان شاء الله على الخير من القدام.